السلام عليكم، معكم مروان مقطع جديد. حياكم الله بقناتنا. أول شيء السلام عليكم. اليوم جبنا لكم فيديو جديد حنسوي اللي هو تحدي، يعني حنغني. إذا عجبتكم الفقرة دي قولوا لنا نسوي أغنية ونسوي فيها مونتاج، يا رب إنها تظهر. ترى يعني نحن نصور جوال اللي كانوا يتابعنا في فيديوهات حقتهم حيعرف إنه نحن نصور جوال. طيب حنسوي نحن تحدي. ما بطول عليكم. الزبدة حنسوي تحدي حق الغناء. طيب كل واحد فينا حيغني وشوفوا في التعليقات اكتبوا مين احسن، اللي هي الحركات دي عشان نصور أغنية، واللي أحسن هو اللي يعني يقول الأغنية يعني زي كذا، واللي مو أحسن يسوي كذا. هذه حركات اوكي يلا نترككم مع المقطع. طبعا يا رب تكون باينة عليكم هنا. لا ايه صح، زي حركة اول كذا احسن. ايش حركة أول؟ ما صورنا مقطع، إلا بس صورنا مقطع بس انه مسح. ايوه اتمسح، مسحناه بالغلط. ايوه كذا كويس. ايه كويس. واحد يلا عادي واحد اثنين لا ايش الحركة اللي اوكي طيب. الحين دور. أنا مسكين عايز أكيد أخويا غشاش معاه غشاش لا والله حلوة يا عيال. طيب هذا هو كان التحدي. ما طولنا عليكم المقطع. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. كان معاكم حذيفة ومروان. أخي ايش بك؟ مع لا لسه ما حنقول مع السلامة. يلا كان معاكم. معاكم الاشتراك في القناة وفعل الفيديوهات. كان معاكم حذيفة ومروان. السلام عليكم. واي نحن زودناها صح؟ يلا السلام عليكم.